رب
لا شريك له لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. سبحان الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. ما شاء الله. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.